باش نوكلكم بعبوس مش normal. شو؟ يطعميك بعبوس؟ يطعمينا بعبوس؟ مين بده يطعمي بعبوس؟ شو؟ باش نوكلك بعبوس انت بروحك ومرتك بعبوس بروحك. لا عم بيعيد هذا ريحه بالصحن. يا جيراننا يا حبايبي، انا جوزي بيعمل بعابيس كثير طيبة. الله شو؟ لك مرته؟ يا حبيبي شو هالعيله هاي؟ كثير طيبة. شنو المشكلة تو؟ شو شو؟ يا اخي ما كليتوش بعبيس قبل؟ لا والله ما اكلت انا. Calmez-vous، calmez-vous، calmez-vous. اسمعني اسمعني. تفضل. انت اعطي مرتك البعبوس صغير وانت كل البعبوس الكبير. بدك تطعمي جوزي بعبوس كبير؟ هذا ما بيفهم هذا. هاي bien sûr. انت بلا ذوق، انت طولوا بالكم يا انت بلا احترام. في سوء تفاهم. خلاص يا ودي اسمعني، اسمعني، اسمعني. صلي على النبي، calmez-vous. Madame, désolé، يا اخي ما كليتيش بعبوس قبل؟ لحظة طويلة، انت ما بتسأل على حالك يا زلمة، عم تحكي مع مرتي هذا الحكي؟ شنو هو المشكلة؟ انا نسأل فيها. شو تسأل فيها؟ اسألني انا، اسألني انا، هاي الأسئلة اسألني انا. كليت بعبوس كبير ولا صغير قبل؟ شو طول بالك؟ شو طول بالك؟ ريت مرتي المزيانة محلاها ديما نوكلها في البعبوس. كل هالقد بحلوا البعابيس يعني؟ شو عم تحكي انت؟ وطارق تكفل انت شوي. يا احلى وبرك انت وياها. اجي نقول لك حاجة، بتعرف علاش انت ضعيفة؟ لانه ما باكل بعابيس؟ لا ما بتاكل بعبوس. كان كليت بعبوس جايب لكم.